شنو ما ادري بيها بسوي شنو؟ انا اقول لك شو تسوي؟ ما تحترم عمامك. هذا انت ليش تكذب؟ انا ما احترمك، ما احترمك، تحترمني احترمك، ما تحترمني ما احترمك. شيخ راضي، عمامه احسن مني، يحترم عمامه، من يامرونه بشيء يروح ركض، انت من يامرك واحد تعفط له وضرط له ولا تعترف فيه شلع. هاي واحدة والله. والحسين جدو تلا احترمها، بس انت ما احترمت. ليش ما ما تحترم؟ احترمها، انت لا انت ما محترم نفسك، انت تغلط على ابوك، تغلط على اختك، تغلط على نوسه، هو ما موجود بس تغلط على نوسه. ايه؟ تقولها انعل ابوك وهيك، صح لو مو صح؟ عمي صح، بس طوبات والله دل بنت الخوش هذه، يلا. ولك ذاك عمر بن هاشم. يلا. زين، تغلط على امك لو ما تغلط على امك؟ اي والله غلط عليه الدبل. شلون تغلط على امك؟ غير امك هي وربتك؟ الدبل غلط عليه شيش بفتي، بس افتهمنا لو لا كل ما ولك نتفهم شفته؟ سنة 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 نتفتهم. مو ولك هو تباح، مو غلط على امك؟ وين هو التباح؟ هذيك حد الدلبي، حد الدلبي ولك. حرقت قلبك ها؟ ولا تدي الشارد، انا منين شارد؟ من ابوي. شارد. المدرسة بلا صحيح انت شاطر بالمدرسة، بس حالك حال الفلوخ تلعب بالزعاطيط. وين يعني العب ويا من؟ ويا. انا اقول لك. ويا. انت خلينا حاكيك، ما تحترم الواحد، شيخ راضي لو يموتونه تموت ما يحكي. انت بس واحد بزك ها وركضت قمت تبكي. انا المو شو اسمه، ما يعرف يشاغي، انا ما شاغي هسه احمد، مو شاغاني، مو طداني، مو هيش، ليش؟ مو يعرف يشاغي، مو انا ما يعرف يشاغي، ما شاغي. ادري بالتل زين انت ما تعرف تشاغي. انت ليش ما أدري تحترمني؟ بأسلوب التل. انت ليش ما تحترمني؟ إيه، كيفي؟ تحترمني احترمك، ما تحترمني والله لا احترمك. ليش حوادر محترم روحه وهو صغير من يمك وانت كبير طايح حظك وكش ما تفتهم؟ يعني ايه خل انت، احد تعال تفتهم؟ تفتهم؟ لا ما هذا انت مو تفتهم؟ إيه. يفتهم. شنو؟ افتهم. قول هذا عم حسين. تعال سوي لي هيك كل يوم اي هاي الشغه ويا انا. إيه، اضحك هيك فيه. الشغة. هذا هاي مو ضحك والله. هاك شوف. إيه، غير تعال، ضحك. تعال، بسوي لي. ولك عمي شنو؟ والله الا تزرف لهاتي. اللي ولا نانوار. مع قمر بن هاشم. هسه من اليوم. هاي، هاي، هاي. هسه نبدا من اليوم احنا. إيه؟ تحترمني واحترمك. ها؟ والله. ايش قلت؟ تحترمني. يلا حتى نتسالم هسه ونتراضى. اسلوبي شبيه والله اسلوبي. هو قلت لك ما تحترم، هسه خلينا نتراضى انا وياك، واحد يحترم واحد بعد. وعلي ماك ازعل وياك. بعد ما اعطيك رصيد، ما ارسل لك نغمات، صور، كل شيء ما ارسل لك. خليني احاكيك. صار رصيد. خليني احاكيك. يلا بعدين احاكيك.